السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كنتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كنتمنى الله يلقاكم هذا الفيديو بخير وما ناقصكم حتى شي خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الفيديو كيف ما كنقول لكم، يعني غادي نوجه واحد الرسالة لبعض صحاب التجاره. يعني هاد الرسالة اللي غادي نوجه للناس اللي كيديروا التجاره، ماشي اي تجاره، وانما لاحظت هادشي في الحوانت اللي كيبيعوا الملابس وحتى في الريستورات كيديروا واحد الحاجه. هي انا ما غاديش نسيء ليهم، حاشا ولله، واش نقول هادشي اللي كيديروا هو ماشي خايب، ولكن بعض الناس راه كيحسوا بالحقره وكيحسوا بشي حاجة ماشي هي هذيك، وتقدروا تخسروا ال client ديالكم. المهم الاحباب ديالي، قبل ما تحكموا عليا، قبل ما تسمعوا الهضرة ديالي، نطلب منكم واحد الحاجه، انكم تسمعوا الفيديو مزيان وتتبعوا الفيديو من البداية حتى النهايه، ياكو، وتبارطاجيوه باش يوصل للناس اللي كيديروا هاد الاغلاط هادي ما نعرف. المهم قلت لكم انا العربية غير قبلوا عليا. هاد الناس اللي كيديروا هاد الاغلاط خص يوصل لهم هاد الفيديو. وانا ماشي نقول لهم ما نعرف، كاين اللي غيدير بالقصد، كاين اللي يدير بدون قصد. غادي نبدا لكم من صحاب ال restaurant، لان هنايا كيف ما كتشوفوا جينا نتعشاو في هاد البلاصه. غادي نديرو هنايا شي عشاء خفيف ودزنا ليها. وهاد ال restaurant كيف ما كتشوفوا راه ما كليتش فيها مره، ما كليتش فيها 10، ما كليتش فيها 20، كليت فيها عده مرات. يعني من نهار حلت، وقبل ما يحلوا هنايا فين كلينا كنا كناكلوا عندهم في واحد المحل اخر. ما عندنا غرض الاحباب ديالي. ها نتوما تشوفوا حطوا لينا هنايا الطاكوس. هاد الطاكوس هذا ماشي داك الطاكوس اللي كناكلو عندهم دائما بتاتا. هاد ال restaurant هادي مشهورة ومعروفة باللي عندها واحد الطاكوس يا سلام، عندها واحد الطاكوس مازال ما كليتوش. كيف ما كتعرفوا انا ما كناكلش الطاكوس ياك، ولكني كندوق مرة الحشوه، ولكني قبل كنت كناكلو. المهم هاد كيف ما كتشوفوا ها نتوما هاد الطاكوس هذا راه ماشي هذا هو الحجم ديالو، يعني زادوا في الثمن وصغروا في الحجم. زدتوا في الثمن خليو الحجم هو، خليتو الثمن نقصوا في الحجم، ماشي مشكل، الدنيا هانيه، راه المسائل كيتزادوا. كيف ما كتشوفوا احنا حلينا معكم الطاكوس، يا سلام، معلك الفرماج، داكشي واو، داكشي واعر. ما المذاق ما نهضرش لكم عليه، هو الطاكوس زوين، بصح باش نقولوا هذا الثمن ديالو فهذا ماشي الثمن ديالو. يعني في الكتالوج كاين 33 درهم، في الواقع هو ب 35 درهم، ماشي مشكل، يعني زايد غير واحد 2 دراهم ماشي مشكل، ولكن الانسان اولا ما ينقصش في الحجم، ولا نقص في الحجم ما يزيدش في الثمن. كيف ما كتشوفوا قدامكم هذا ال plat راه 45 درهم، وقسما لكم باليمينيه هذا ال plat حتى 20 درهم راه غالي، 20 درهم راه غالي. وهذا ال plat اول مرة كناكلو هنايا، وراه كنت كناكل ال plat يعني في الناظور، راه ما شاء الله متنوع. هنايا شدوا واحد ثلاثة البيضات، داروا فيهم واحد 50 غرام واقيلا ديال الكفتة، رونوها وداروها اربعه، فرقوها على اربعة ديال الخبيزات، لان حنا كنقربوا الكاميرا كيبان داكشي كبير. ملي كنقربوا الكاميرا هذا راه الصراحة انا يعني منين دخلت لهذا ال restaurant حلفت اما نعاود ناكل فيها. لان علاش؟ اولا ال défaut اللي عندهم راه قلت لكم هو هذا، راه ما كاينش شي ثمن اللي هو غالي، راه حتى شي حاجة ما تزادت، شوية تزاد واحد شوية الدجاج، يعني ماشي شي حاجة نقولوا هما تزاد عليهم 2 دراهم، نقصوا مثلا في الطاكوس، ما يزيدوش الثمن، غير ينقصوا في الحجم، ماشي تنقص في الحجم وتزيد في الثمن، لا هذا الغلط. لان علاش انا نقول لكم دابا، تقولوا مثلا تلقاو صحاب الخارج دخلوا ما شاء الله عليهم و restaurant عامرين، وتقولوا شديتوا الفلوس، وتقولوا حنايا مثلا ما عندنا ما نديرو بنادم. راه صحاب الخارج غيرجعوا، راه المخير عنده اللي جاب بزاف راه جاب الشهر، راه غتضيعوا ال clients ديالكم اللي كيكونوا في المشتى. بحال بالنسبة لي انا والعائلة ديالنا، راه ديك الطبلة اللي جلسوا عليها الناس كاملين حتى شي واحد ما كاين في الخارج، راه الطبلة تبارك الله راه جلسوا عليها 12 و 14 واحد، كنا جالسين 12 وجوج لحقوا علينا، راه 14 واحد، راه كلنا كناكلو هنا وحتى واحد فينا ما من الخارج. باش نكونوا معكم واضحين، اصحاب الخارج مرحبا بهم، كلنا كنترزقوا معاهم مني انا وجبد. مرحبا بهم على الراس والعين، وتهلاو فيهم وما تغشوهم وحتى شي حاجه. انا ما كنسي حتى لشي واحد، لا لصحاب restaurant، ولكن انا نقول لكم حيتاش هكا كتضيعوا السمعة ديالكم. تقولوا مثلا ما عندنا ما نديرو بكم، اللي بغى يجي مرحبا به، الرزاق الله. اياه عندكم الحق، الرزاق هو الله الواحد القهار، هو اللي كيرزق، هو اللي كيقسم الارزاق. ولكن سيدي ربي كيقول لك راه غشيتي، راه ما غيبقى لك بركة في الرزق، وغتكون restaurant تبارك الله عامرة والناس كياكلوا وعباد الله كتشري، وحتى صحاب الحوانت كيديروا تقريبا هاد الشيء هذا. يعني مثلا مشيتي تشري الكسوة، تيشوف فيك مزيان، تيشوفك واش كتعرفي ولا ما كتعرفيش. الا لقاك يعني مسنطحه راه غيضربك بواحد الثمن خيالي، الا لقاك يعني مكلخه كيضربك بواحد الثمن خيالي. كدور هنا كتسول في واحد جوج ثلاثة، واحد كيعطيك الثمن ديالو، كتسول ثلاثة أربعة ديال الحوانت، واحد كيعطيك الثمن الحقيقي. هنا عاود غادي نوجد واحد الرسالة حتى للناس اللي كيشريو. الناس اللي كيشريو مثلا بغيتي تشري شي كسوه، شي لبسه، ماشي تمشي للحانوت الاولى صافي عجبتني غادي نشريها، انا عجبتني هاد ال vestido هذا مزيان، غادي نسولها هنا ونمشي للحانوت الثانية، ما لقيتهاش نمشي للثالثه. لان كاينين الناس اللي ما كيخافوش الله، ماشي الناس كلهم، انا ما كنعممش، راه كاينين بعض الناس الله يعمرها دار، سواء من صحاب ال restaurant، سواء من صحاب المطاعم، سواء من صحاب القهاوي، سواء من صحاب كل شيء. راه انا ما كنعممش، ما كنقولش الناس كل شيء، غير بعض الناس كيف ما كنقول لكم بين قوسين، بعض الناس كتكبر ليهم الكرش، كينساو بلا البركة راه كثر من انكم تشدوا واحد المبلغ كبير. راه تقدر تشد غير 100 درهم فيها البركة، انك تشد 500 درهم راه ما فيهاش البركة. هذوك الناس مثلا راه يقدر شي واحد يشوف هذا الفيديو وما غيعجبوش وغيقول لك غير كتخربقي، غير كتروني، غير كتربجي. نقول له عندك الحق ياك، ولكن راه مازال غادي ترد الخبر. راه البركة الاحباب ديالي راه كتلعب واحد الدور كبير. راه الا عندك البركة في الرزق راه ماشي بحال الا عندك كمية كثيرة، راه الكمية قليله وفيها البركة احسن من الكمية كبيرة وما فيهاش البركة. حيتاش علاش؟ انا نقول لكم كيخليك سيدي ربي كتجري، كتلهف، كتخدم. مثلا بعتي ب25 درهم، بلاتي ندير 30، وهو حتى شي حاجة تما ما تستاهل 30، كتبيع ب30 والناس موجود والبلايص عامرين بصفة عامة، سواء من restaurant سواء من صحاب الملابس، تلقى الحانوت عامرة والناس كتشري. يعني تقول بلاتي ندير 20 40، من 40 دير 50، من 50، وهي ما كتستاهلش هذاك الثمن اللي درتو. هي ديك الحاجة ما كتستاهلش هذاك الثمن، لان ما عمركم تبيعوا الحاجة يعني بشي ثمن اللي ما كتستاهلوش. دائما خاص الانسان يمشي مع الثمن اللي كيستاهل. une fois تبيعوا، يعني ما عرفتش كيفاش غادي نشرحها لكم، une fois تشوفوا الفلوس وتعماو وتشوفوا الناس بزاف وتقولوا بلاتي راه كاينين البشر الخير موجود، راه نضربوا بالفلوس. لان انا واحد مول الصنداله هنا في العروي، مشيت نشري من عنده الصنداله، عنده الحانوت حتى هو، صحاب الصنادل كيتحسب من صحاب الاخر، من صحاب الملابس، من صحاب المطاعم. مشيت ناخذ الصنداله الا زدتها عليه ما يسمحليش، وانا وهو شافني كنشوف فيه. مشات السيدة خدات الصنداله من كسميتو، قالت له شحال، هو غير réclame، هو حط ما غير réclame. السيد قال لها 50 درهم، الخدام ديالو عنده الخدام قال له 50 درهم. مشى السيدة خلصت 50 درهم، مشات وهو كيشوف فيهم، ومشات السيدة وهو يدور عند هذيك البنت، عند هذاك الراجل الخدام ديالو، قال ليه ضربهم ضربهم، وراه هذه هي الفرصة ديالنا، علاش قلتي ليها 50 درهم؟ حنايا حطينا هنايا العريش كل وحده والثمن ديال، ما تبقاش تقول مثلا منين تسولك شحال هادي شحال هنايا مثلا هاد العريش بشحال، ما تقولش ليها الثمن، قول ليها كل وحده وثمنها، باش نهار غتهزي. شوفوا الذكاء، باش نهار غتهزي الصباط اللي عجبك غيقول لك مثلا هذاك راه كيسوى قدا، ما كيسواش 50 درهم، اما داك ال réclame اللي عنده تما كله 50 درهم، كله 50 درهم، ولا مثلا 70 درهم. يعني ال réclame دائما كيجي بثمن واحد، ولا كان ما جاش بثمن واحد كتقسمي مثلا هاد الطبلة فيها 60، هاد الطبلة فيها 70، ولا هاد الطبلة فيها 100، هاد الطبلة فيها 200، ماشي كتخلط. ملي كتكون مخلط كيكون ثمن واحد. وانا كنشوف فيه هكا، وملي شافني كنشوف فيه تصدم، بقى ساكت. انا كان عجبتني واحد الصنداله، مني سولتو شحال، قال لي 120 درهم. وشوف 120 درهم حطيتها له ودخلت تما الحانوت ما شاء الله، هو حط غير برا، ودخلت تما لواحد الحانوت ما شاء الله، هو عنده الحانوت وحط برا بجوج، استغفر الله. وانا دخلت للحانوت اللي لداخل ماشي ديال واحد الحانوت، ديال واحد السيد خول، خديت واحد السبرديله كتشعل حسن من هذيك اللي عنده تماك، وخديتها غير ب 100 درهم، حتى هو من ال réclame يعني حاطينها في ال réclame غير 100 درهم. اختاري هاد الجهه، هو دار الثمن كاع ما يضيعش معاك الحجرة، ما يقول لك لا هذه كتسوى قدا ولا هذه كتسوى قدا، كل صنداله دار فيها الثمن ديالها، كل سبرديله دار فيها الثمن ديالها. فلهذا كنقول للناس راه غادي تضيعوا ال client ديالكم، لان انا نقول لكم ملي انا نشري حاجة ونلقى السيدة شرات حاجة، ما نلقاو الثمن ماشي هو هذاك، نقدروا نلقاو من نفس الشخص، نقدروا نلقاو من الشخص الاخر. هذا واحد الغلط اللي هو كبير بزاف، وكنتمنى الناس اللي غيسمعوا هذا الفيديو يفهموني مزيان. وراها البركة والقناعة كتلعب واحد الدور كبير، راه البركة والقناعة راه هي كل شيء، راه الرزاق الواحد هو الله، راه الانسان ما غيموتش بالجوع ايه، ولكن راه سيدي ربي كيخلي داك الانسان اللي مجواع اللي كياكل الربا كيبقى يجري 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 حتى يموت، كيجري يصدق لا فلوس لا كسوه لا دنيا لا اخره. هادشي علاش انا لاحظت هادشي، انا بكثرة ما انا كنخرج بزاف وكنشوف بزاف لاحظت هادشي، ضرني في خاطري وقلت والله حتى نهضر عليه، واخا ما كنظنش انني وصلت لكم الكلمة صحيحه، وكنتمنى تقبلوا على هذا الفيديو، وبسلام عليكم.